إذاعة القرآن الكريم من دولة الكويت تقدم الشيخ الدكتور ياسر عجيل النشمي في البرنامج اليومي نفحات فقهية. منهاج دستور الحياة لقلوبنا طوق النجاة، فيه المآثر والصفات والفوز في دنيا ودين. أفكارنا ألوان طيف، منها الأحمر الحذر والأزرق ذو الأفق والأسود الجريد، ألوان ترسم لنا لوحة أسئلة الناس المتناثرة، تنتظر نفحات من الإجابات تروي الروح وتشبع العقل، ما بين فقه آية أو فهم حديث أو حل استشكال أو رد شبهة أو تأصيل فهم. نفحات فقهية للمخرج عبد الله صالح الصالح. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ومن والاه، وبعد. حييكم إخواني المستمعين وأخواتي المستمعات تحية عطرة معطرة وطيبة مطيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نفحات فقهية، ما زلنا مع تلك النفحات، واليوم بإذن الله عندنا قصة مهمة جدا وسنستخلص منها مجموعة من الأحكام التي تخص الصيام. القصة تتكلم عن مطبخ أم الخير. أم عبد الله تكلم بنتها هبة، تقول لها يا هبة قطعي البصل والخيار. هبة ترد عليها إن شاء الله يا أم الخير، أمي عندي مشكلة محرجة، وهي أني لم أقضي صيام ديني من رمضان الفائت، والآن دخل علينا رمضان الحالي، فما الحكم يا أم الخير؟ هل توجد لذلك كفارة أم يكفي فيها القضاء؟ ماذا أعمل؟ فترد عليها أم عبد الله تقول لها ألم أخبرك مرارا وتكرارا بأن تستعجلي في قضاء تلك الأيام؟ هبة ترد على والدتها وتقول لها صدقت يا أمي، ولكن ماذا أفعل؟ كنت أسوف يوما بعد يوم وما شعرت إلا ورمضان قد دخل علينا. في سؤال ثاني يا أمي، وهو أني لما كنت حامل في مشعل أفطرت يومين من رمضان في تلك السنة، وبعدها بعام أفطرت بسبب إرضاعي لمشعل، فما العمل الآن أمي؟ تكدست علي مسائل كثيرة، فضاقت نفسي بهذه الأمور. فترد أم عبد الله كرد الأم المعروف، تستحقين ذلك لأنك مهملة لا مبالية، دعيني أتذوق الطعام الآن كأنه احترق بسبب كثرة أسئلتك. هبة ترد كيف تتذوقين الطعام يا أمي؟ هل أنت صائمة؟ فترد أم عبد الله تقول نعم صائمة، لكن أنا مضطرة لتذوق الطعام، فكيف أعرف أن الطعام طعام الفطور قد نضج، يحتاج إلى ملح، ما يحتاج إلى ملح، ما يصير ناكله وهو ماسخ، وأنا أتذوقه بطرف لساني ثم ألقيه وعز الله السامع أتفله، فلا يصل شيء إلى الحلق. هبة تقول لها كأن الموضوع يحتاج إلى سؤال شيخ يا أمي. فترد أم عبد الله أظنه كذلك. هذه هي قصتنا اليوم بإذن الله جل وعلا، وسأعلق عليها من الناحية الفقهية عدة تعليقات. التعليق الأول، يحدث أحيانا للشباب ولبعض نسائنا وفتياتنا الكريمات أن ينسينا أو يسوفنا قضاء أيام فطرنها من رمضان، فلا يتذكرنها إلا وقد دخل رمضان التالي، كما حدث مع هبة في القصة. وفي الحقيقة قبل بيان الواجب عليها لابد من أن يحرص من وجب عليه قضاء أيام من رمضان بسبب مرض أو بسبب حمل أو غيره الاستعجال بالقضاء والمبادرة إليه، فهذا يا جماعة من حقوق الله جل وعلا علينا، ويجب أداؤها في وقتها قدر الإمكان، فإن الإنسان لا يضمن حياته وعمره. عسى الله إن شاء الله يطيل أعمارنا وأعماركم بالطاعات بالعافية والسرور بإذن الله جل وعلا. فعلى الإنسان أن يبادر في الحقيقة، لأن الإنسان ما يضمن هذه الحياة. كما يقول أحد الشعراء، يقول يا ذا الذي ما كفاه الذنب في رجب حتى عصى ربه
في شهر شعبان، لقد أظلك شهر الصوم بعدهما، فلا تصيره أيضا شهر عصيان. واتل القرآن وسبح فيه مجتهدا، فإنه شهر تسبيح وقرآن. كم كنت تعرف ممن صام في سلف من بين أهل وجيران وإخوان أفناهم الموت، واستبقاك بعدهم حيا، فما أقرب القاصي من الداني. عسى الله يطول عمري وأعماركم بالطاعات. فعلى الإنسان أن يستغل هذا الشهر. المهم الآن نأتي إلى القصة. ما فعلته هبة يجب أن تعرف أنه يجب عليها أمران. الأمر الأول قضاء تلك الأيام، فإذا مثلا كان عليها 3 أيام ودخل عليها رمضان، خلاص تصوم رمضان تكمله، ثم بعد رمضان تقضي 3 أيام، فعليها قضاء تلك الأيام. 1. 2. إطعام مد عن كل يوم أفطر الإنسان فيه. المد اللي هو يعني لما تقرب كفك اليمنى باليسرى كأنك يعني منتظر أحد يصب ماء على إيدك، أو يحط بعض الطعام على إيدك، اللي هو احنا نقول تقريبا الشيلة يعني، زين. فمقدارها من الأرز أو القمح، هذا ما يسمى بالمد، اللي هو يساوي كذلك الوجبة الغذائية، يعني وجبة غداء مثلا أو وجبة عشاء مثلا. وعادة هذا الإطعام إخواني وخواتي يكون من غالب قوت أهل البلد. يعني إيش مثلا عندنا غالب القوت في الكويت؟ في الغالب العيش، الرز، وبالتالي يتصدق بهذا المد، مد واحد عن كل يوم. وطبعا غالب قوت البلد هذا يختلف من بلد إلى بلد، فمثلا في الخليج في الغالب عندهم الأرز، في بلدان قد يكون الفول، في بلدان قد يكون البر أو القمح، وهكذا حسب قوت البلد المعروف في تلك البلدان. هذه مسألة. المسألة الثانية التي وردت في القصة وهو حمل هبة وإرضاعها لمشعل، وأنها أفطرت بسبب ذلك. لابد إخواني وأخواتي من التنبيه إلى أن مجرد الحمل والإرضاع لا يبيح الفطر إلا بأسباب معينة. فمثلا إن خافت الحامل أو المرضعة على ولدها من المرض، أو زيادة يكون مريض وخايفة يزيد عليها المرض، أو كانت تجد التعب والمشقة الشديدة في للصيام، فهنا يباح لها الفطر. أما لو خافت على الولد لا قدر الله هلاكا أو ضررا شديدا، فهنا ليس يستحب، هنا يجب عليها أن تفطر خوف هلاك هذا الرضيع أو هذا الجنين. وفي هذا كله طبعا يرجع إلى رأي الطبيب المختص ممن يوثق بعلمه وعدالته وخبرته، فهو الذي يقرر أن هذا فيه خطر على الجنين أو ليس هناك خطر في ذلك. أما قضية تعب المرأة نفسها فهذا موكول إلى المرأة في تقدير هل تستطيع الصيام أم تجد المشقة الشديدة في الصيام. هذا إذا كانت تحس بالألم فتستحضر تقوى الله عز وجل وتقدر هذه المسألة. ونلاحظ مع اتفاق الحمل والإرضاع في القضايا السابقة، إلا أن أهل العلم فرقوا بين الحمل والإرضاع، وهو أن المرضعة إذا أفطرت كما في الحالات السابقة يجب عليها أن تطعم مدا عن كل يوم تفطره، المد اللي ذكرناه قبل قليل، إن كانت خائفة على الرضيع. أما الحامل فلا يجب عليه الإطعام، الحامل فقط تقضي تلك الأيام، ما يجب عليها الإطعام. والسبب في ذلك أن سبب فطر المرضعة هو خوفها على ولدها وليس على نفسها. وأما الحامل فسبب فطرها هو حملها الذي بين جنبيها، فأشبهت المريضة، فكانت معذورة تماما كالمريض، ما عليه إلا أن يقضي تلك الأيام، وليس عليها إلا القضاء بلا كفارة وبلا إطعام. وبما أننا نتكلم عن الحامل والمرضع، فمن المناسب أن نذكر حكم كبير السن الذي لا يستطيع الصيام، سواء كان يعني رجل أو كانت امرأة، نفس الحكم. فإن كان يستطيع الصيام، يعني كبير السن اللي بلغ 70-80،
ما هو معنى هذا أنه يباح له الفطر، لا، لابد أن يعني يكون في مسوغ لذلك. فإن لم يكن مستطيعا فهنا له حكم المريض مرض مزمن دائم ما يرجى برؤه ولا شفاءه، يعني ما راح يطيب منه، ما يستطيع الصيام خلاص سواء في رمضان أو غيره، فهذا يجوز له الإفطار إن خاف بالصوم وجود جهد ومشقة تؤثر عليه، ويجب عليه الإفطار إن خاف على نفسه الهلاك وليس مجرد المشقة. ويستحب في هذه الحالة الإطعام عن كل يوم مد كما ذكرنا قبل قليل. وآخر شيء في القصة وهو تذوق أم عبد الله للطعام. تذوق الطعام للطباخ أو من يصنع الأكل بطرف اللسان إذا احتاج لهذا ليعرف يعني مقدار الاحتياج إلى الملح أو غيره، بدون أن يبتلع هذا، بل مجرد يتذوق بطرف اللسان ثم عز الله سامع يتفله ويخرجه يمجه، فهذا قصاراه أنه مكروه على الراجح من كلام أهل العلم، بمعنى أن الإنسان الأولى أن يتركه، لكن إذا فعله فما في شيء في صيامه بالشروط التي ذكرناها آنفا. الخلاصة من هذه القصة إخواني وأخواتي: 1. من كان عليه قضاء يوم من رمضان ولم يقضه حتى دخل عليه رمضان التالي فعليه أن يطعم مسكينا مدا عن كل يوم لم يقضه، والمد كما ذكرنا ملء الكفين المتوسطين يقولون أهل العلم طعاما، وهو ما يعادل وجبة غداء لشخص، أو احنا نقول تقريبا الشيلة، وعليه أن يقضي تلك الأيام بعد رمضان. الحامل والمرضع يجب عليهما الصيام ابتداء، إلا إذا خافتا على الولد ضررا مثلا فيباح لهما الفطر، ويجب الإطعام على المرضع عن كل يوم تفطره فعليها قضاء تلك الأيام، ولا يجب على الحامل شيء إلا القضاء على الراجح من كلام أهل العلم. الشيء الثالث: الرجل الكبير في السن وكذلك المرأة يجب عليهما الصوم ابتداء، إلا إذا لم يستطيعا ذلك لمرض مزمن مثلا أو ضعف شديد أو إرهاق كبير، فيباح لهما الفطر ويستحب لهما الإطعام، ولا يجب الإطعام على الراجح كذلك من كلام أهل العلم. أما المريض مرض غير مزمن، يعني ممكن يأتيه المرض في شهر رمضان وبعد شهرين ينقطع عنه، فهذا يجب عليه القضاء، وكلامنا السابق في من كان مرضه مرضا مزمنا. الشيء الرابع والأخير هو تذوق الطباخ أو الشيف للطعام، فهذا التذوق إن كان بطرف اللسان ولمعرفة احتياج الطعام إلى الملح أو غيره دون ابتلاع هذا، بل يعني مجه وعز الله سامع عليه أن يتفله، فهذا حكمه الكراهة عند أهل العلم، وبالتالي لو فعله ما عليه شيء وصيامه صحيح، وإذا تركه فهذا أولى. هذه مجموعة من الأحكام الفقهية الخاصة في شهر رمضان استقيناها من تلك القصة التي دارت بين أم عبد الله وهبة. أسأل الله عز وجل لكم صياما مقبولا، وإلى أن نلقاكم في حلقة قادمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قرآننا نور مبين للعابدين مدى السنين، نور على نور لنا درب السعادة كل حين. كنتم مع الشيخ الدكتور ياسر عجيل النشمي في نفحات فقهية. تقبلوا تحيات المخرج عبد الله صالح الصالح.